بوران، شو هالريحة؟ ريحة الغاز هلا عبيته. بعدي لبعيد، بعدي لبين ما تروح الريحة، بعدي. ساوي لك كاسة شاي مشان الترويقة. بلا شاي، فوتي لقلي. جايب معي سندويشتين فلافل وقازوزتين الصبح. لك شو قصة هالسندويش معك؟ هلا بتجعك معدتك يا ابن عمي. شبو الفلافل سنفار؟ لا مو سنفار ابن عمي، على مهلك، بس الزيت اللي عم يقلوا فيه ما بنعرف نظيف مو نظيف. هلا إذا كل ما بدنا ناكل أكلة بنفكر بموضوعها بنموت من الهم. امسكي. لك لا لا، مشان اسنانك بينتزعوا. امسكي. بتعمل لي حرقة. أنا من إيدي إذا بعطيكي سم بتاخديه. حاضر ابن عمي، بس بتعمل لي حرقة. ما بتعمل شيء، أنا لو بعرف بتعمل شيء ما كنت جبتها. حاضر ابن عمي. ما في روح على بيت أهلي. شو بدك يعني ضل هون بهالجو هاد؟ ما رح ينتزع جمالي. لا بينتزع، البشرة إذا ما تعرضت للجو النقي بتجعد وبتكرمش، غير هيك بتشختر. شختري مثل ما بدك، أنا قبلان فيكي كيف ما كنتي تكوني. أنا ما بقبل على حالي، ببطل حدا ياخذني. لوين بدهم ياخذوكي؟ يتجوزوني. وأنا؟ شو أنت؟ أنت رح تخلف عمرك 70 سنة، شو بدي أقعد ساوي بعد ما تتوكل؟ لك يا ميسا وين راح الحب؟ بدك تتجوزي من بعدي؟ لكان بدي انصمم. لك مرة المخلصة عم تتجوز بعد جوزها. إذا كانت من جيله والفرق بيناتهم كم سنة، أنت بجوز تتركني بنت 20. إيه كش برا وبعيد. مو مشكلة، بعد ما اندفس اعملي اللي بدك إياه، بس هلا ما في طلعة. طيب فيك تفهمني ليش؟ لك ما في محل إلنا هني. ليش؟ بنام مع إخواتي. وأنا؟ بتضلك هون. هلا أنت بدك تسكني هنيك وأنا بدي أسكن هون؟ ما بدي أسكن سكن، لبين ما يزفتوا الطريق، هن بيشيلوا المسفتة من هون وميساء بتجي من هون. بسكر لك الشباك، ما بيعود يفوت دخان. ورد ديار بدك تسكره كمان؟ بدك يعني اختنق من الشوب؟ اصلا اذا سكرت على الدخنه ما بتسكر على الريحة. خاطرك. انا بدي اشتكي يا ميسا. ايه روح بلط البحر. العمى البحر بده بلاط كبير. ابوك يا دخنه. صرت شربانه 3 كاسات. اشربي الرابعة. ما في فايده، قلت لك ما في فايده. سدي. بوران، وين المليون ليرة اللي كانوا بالخزانة؟ أنو مليون؟ ليش أنت من لك المليون ليرة؟ اعملي حالك ما بتعرفي يا حرامية. أنا حرامية؟ شو هالحكي هاد؟ إيه أنت ما غيري. يحرم علي إذا شميت ريحة المليون. هي ما نفعت.